الشركة العربية الأولى. نقدم العديد من الخدمات المميزة لعملائنا الكرام: معالجة روائح الحمام الكريهة والقضاء عليها بدون تكسير، تسليك مجاري المطبخ والحمام، عزل الأسطح والخزانات، عزل المياه، كشف تسريب المياه، نظافة عامة للمنازل. أولاً، كشف تسريب المياه. عندما يتغير اللون طلاء السقف أو الجدار، فإن الأمر لن يعجبك. سبب المشكلة هو نقص الوعي بأهمية الكشف عن تسريب المياه بشكل دوري. نحن نقوم بخدمة كشف تسريب المياه وإصلاحه بدون تكسير. لدينا أحدث الأجهزة للكشف عن تسريب المياه. للتواصل والاستفسار الرجاء الاتصال على 0550 012182 0555 717947. ثانياً، خدمة العزل المائي. نستخدم أفضل المواد لعزل الأسطح. نقوم بعزل الخزانات لحمايتك والمحافظة على صحتك. عزل الحمامات، كما نقوم بمنع تسريب المياه ومنع ظهورها مرة أخرى. لن تجد أفضل من الشركة العربية الأولى في تقديم خدمة عزل المياه. للتواصل والاستفسار الرجاء الاتصال على 0550 012182 0555 717947. ثالثاً، خدمة تسليك مجاري المطبخ والحمامات. هل تعاني من انسداد المجاري؟ هل تريد تسليك مجاري المطبخ والحمامات؟ لا تتعب نفسك في البحث. الحل الأفضل لك هو الشركة العربية الأولى. للتواصل والاستفسار الرجاء الاتصال على 0550 012182 0555 717947. رابعاً، خدمة معالجة روائح الحمام. هل يصدر حمامك روائح كريهة؟ هل تريد أن تتخلص من هذه المشكلة؟ نحن نقوم بمعالجة روائح الحمام الكريهة والقضاء عليها بدون تكسير. نحن نستخدم أفضل الأجهزة والمواد لمعالجة هذه المشكلة. للتواصل والاستفسار الرجاء الاتصال على 0550 012182 0555 717947. خامساً، خدمات النظافة العامة للمنازل. عملية التنظيف من أكثر المشاكل المزعجة. إنها من العمليات المرهقة والشاقة وتحتاج إلى مجهود كبير. نحن أكبر شركة للتنظيف بالرياض، حيث نستخدم أفضل الأجهزة والمواد. نحن نستخدم أحدث طرق التنظيف والتعقيم. تتميز شركتنا بالسرعة والمهارة في التنفيذ. عروض مميزة وخدمات متكاملة. رضا العميل غايتنا. للتواصل والاستفسار الرجاء الاتصال على
0550 012182 0555717947